السلام عليكم. بعد الأزمة اللي حصلت في العالم كله من غلاء الحبوب وغلاء القمح، وهنا كمان في مصر أسعار الخبز ارتفعت. تعالوا النهاردة نعمل طريقة بسيطة جدا للخبز العربي في البيت، بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا جدا. أقدر النهاردة أضمن لكم نجاح الفيديو. مش بس كده، هديكم كل الأسرار اللي تطلع معاكم فعلا الخبز يبقى منفوخ كده ومن جوه مستوي وطري جدا، تقدروا تحتفظوا بيه في التلاجة أو في الفريزر. بس يعني من الآخر فعلا كل اللي هنحتاجه أساسا هو شوية دقيق ومية وخميرة. وتعالوا نعمل العيش الطري الجميل اللي انتوا شايفينه ده وبكمية كبيرة. تابعوا معايا الفيديو ويلا بينا نبتدي على طول. احتجت كيلو من الدقيق، نزلت عليه بمعلقتين كبار من الخميرة الفورية، عليهم معلقة كبيرة كده أو معلقة كبيرة ونص من السكر، معلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة كبيرة من البيكنج باودر. هقلب كل المكونات دي كده مع بعض لغاية ما يختلطوا كلهم كويس. وبعد كده هبتدي أضيف الأول هنضيف 3 كوبايات من المية الدافية. تقدروا تستبدلوا المية بحليب مفيش مشكلة، بس أنا بديكوا طريقة المخابز في عمل العيش ده. تمام. ضفت 3 كوبايات من المية الدافية، وهبتدي أقلب بالمنظر اللي انتوا شايفينه كده بمعلقة أو بسباتيولا لغاية بس ما الدقيق يتشرب المية. وبعد كده هنستخدم ايدينا على طول. هضيف هنا احتجت برضو حوالي من ربع لنص كوباية مية اضافي، يعني هيبقى توتال المية الدافية حوالي 3 كوبايات وربع او 3 كوبايات ونص على حسب طبعا الدقيق وتشربه للسوائل. هنا هستخدم ايدي، هنفضل نعجن في العجينة. بصوا بقى، رقم 1 في نجاح اي خبز هو العجن الكتير فيه. تمام. فاكرين الفطير اللي احنا عملناه فضلنا نعجن فيه؟ شايفين التلزيقة دي؟ كل ما بتعجني كل ما هتروح. هنا الزيت اختياري مش اجباري. تمام. لان في المخابز ما بيستخدموش زيت خالص، هما بيعتمدوا ان هو يعجنوا فيه كتير ويسيبوه يرتاح كتير برضو. فهنا ضفت حوالي تلت كوباية من الزيت مش اكتر. تمام. وابتديت برضو اعجن فيه. الزيت مش هيخلي التلزيقة اللي في العجينة دي تختفي، لا، اللي هيخليها تختفي هي طول مدة العجن. يعني احنا كل ما بنزود مدة العجن كل ما التلزيق ده بيروح. تمام. ابتديت اضيف تلت كوباية الزيت على مراحل كمان، مش مرة واحدة. تمام. بصوا هنا العجينة هي لمت، بس بصوا بوريكوا ايدي برضو ما زالت بتلزق فيها. يعني انا هنا بقى قلت خلاص هي كده كفاية. طبعا انا فضلت اعجن فيها حوالي ربع ساعة باستمرار، فكنت فعلا تعبت. واللي عنده عجانه يعني يا ريت يستخدم العجان افضل. ابتديت احطها كده في البوله تاني. كنت الاول مسحت البوله بزيت، وبعد كده ابتديت احط العجينه كده وابتديت امسح سطح العجينه زيت. تمام. هسيبها بقى تختمر، هغطيها وهسيبها كده حوالي نص ساعه او ساعه على جنب تختمر وترتاح كويس جدا. هنا ده كان بقى منظرها بعد ساعه. بصوا اختمرت وما شاء الله، يعني كانت جميله جدا. زي ما قلت لكم الزيت اختياري لان مش بستخدم زيت. تمام. هنا ابتديت اسلك الكيس بس كده. وبصوا هتلاحظوا قوام العجينه عندي، بصوا لينه جدا، بس التلزيق يعني بتلزق في ايدي سنه. تمام. بس لينه جدا، بصوا يعني طريه جدا قوي في ايدي. فانا عايزه القوام ده، وهرجع اكد عليكم الزيت اختياري. انا عملته قبل كده من غير زيت وكان تمام جدا ونفس النتيجة. بصوا ببتدي، بصوا التلزيقة بتبقى عاملة ازاي. باخد كورة كده في حجم مثلا طماطمايه مثلا كده، لرغيف متوسط، يعني طوله مثلا او القطر بتاعه 20 سنتي. عايزينه اكبر مفيش مشكلة، عايزينه اصغر مفيش مشكلة. بكورها كده خامة كده. انا بعيد برضو تشكيلها من جديد، وكده كأني بخدمها برضو تاني بالحركة دي لغاية ما تنعم وتبقى كده ملساء ناعمة زي ما انتوا شايفين. بجيب طبق عليه رشة كبيرة كده من الدقيق، رشة حلوة كده من الدقيق، لان مرشناش الدقيق هتلزق في الطبق وهنقعد بقى نشد ونعجن فيها تاني. تمام. هعمل معاكم واحدة تاني. تقدروا في الخطوة دي تجيبوا صينية صاج كبير ترشوا عليه رشة من الدقيق وتكوروا كده العجين بالطريقة دي وترصوه عليها. تمام. لكن انا كنت بعمل شوية شوية علشان خاطر برجع اشوف حاجة تاني في البيت اخلصها واخلص طلبات لولادي. فبالمنظر ده
كملت كده شويه، اديتهم رشه من الدقيق من فوق، وابتديت اغطيهم واسيبهم يرتاحوا 5 دقايق. هنا ضروري جدا ان احنا نسيب بعد كل تقطيعه نسيب العجين يرتاح 5 دقايق. بعد ال5 دقايق اخدت كوره كده بالمنظر ده، ورشيت دقيق كتير من تحت ومن فوق. بجيب بقى بالنشابه او بايديكي، لان مفيش مشكله ان انت تستخدمي ايديكي. انا كنت هعمله بس قطر 20 سنتي، ففردته شويه بالنشابه. لاحظوا هنا يا جماعه، انا مش عايزاه يبقى رقيق جدا زي ورقه السيجاره، لا ده هنا عايزينه سميك شويه، يعني سمك 2 سنتي، ما ينفعش نرفعه خالص. تمام، عايزينه سميك شويه، لان لو رفعتيه هينشف التسويه فمش هيبقى طري من جوه. هنا بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده هركنه على جنب، بس وانا بركنه برضو هديله رشه من الدقيق من تحت عشان ما يلزقش برضو في الرخامه عندي. هبتدي افرد التانية اهو زي بالمنظر، فرد بسيط جدا، يعني انا مش عايزاه. يعني بصوا، فاكرين لما عملنا خبز التورتيلا وعيش الصاج في البيت كنا بنقطعه رفيع جدا، لكن هنا ده عيش خبز فغموس، فلازم يبقى سميك شويه. تمام، هقطعه كده بقى واسيبه واشكله كده واسيبه يرتاح على جنب. برضو مدة الراحة هنا ضروري جدا جدا جدا، ودي اساس الانتفاخ بتاعنا. تمام، هنسيبها على الاقل 10 دقايق، ونجيب بقى صينية غير قابلة للصق او صاج او اي حاجة تكون بس مش بتلزق فيها. هسخنها كويس جدا، لازم تبقى سخنة جدا والنار عالية، ما ينفعش هدي النار، سخنة والنار عالية. احط كده، اعد من 1 ل15 واقلب على الناحية التانية، واعد من 1 ل15 واقلب على الناحية التانية، حتى لو كانش لسه اتنفخ يعني ادوله وقته. تمام، اهو بعمل معاك واحد تاني، عدي من 1 ل15 بالراحة واقلبي على الناحية التانية. وانتي بتقلبي حتى لو بيتنفخ اقلبي، هتلاقيه برضو بيتنفخ معاكي، ما تقلقيش خالص. ماشي، بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. لغايه دلوقتي ما ينساش اللايك، لان اللايك بيساعد قناتي تكبر، مش هيفرق معاكم بس هيفرق معايا وتقديرا لمجهودي. وشاركوني رايكم في الوصفه في جزء تعليقات من تحت، اكتبوا لي رايكم فيه وحابين ايه نعمله الفتره الجايه. على فكره العيش ده انا بعمله ميني كده صغير، وبعمله ساندوتش جدا جدا. اللي فيكم من الصعيد في مصر، ما اعرفش بقى في الدول العربيه بيبقى اسمه ايه، بس ده تقريبا العيش المنطوط، عارفين، مشهور قوي في الصعيد، بحلو جدا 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 مع الملوخيه، يعني بيوديكوا في حته تانية نهائي، طري جدا من جوه زي ما مضمونه جدا. وداعا بقى ان احنا نشتري العيش تاني من بره، صدقوني الكميه كبيره، يعني اللي بياكل يقدر ياكل 3 خبز كده عيش تاني، في العيش ده ما يقدرش ياكل اكتر من 1.5. فيديو وصفة النهاردة، اتمنى تكون نال اعجابكم. متنسوش اللايك وشاركوني برأيكم في تعليق، واستنوني في فيديو وصفة جديدة قريب.